السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبداو بذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله. كي راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وفي صحة جيدة. البنات اليوم جينا نخدموا مع بعض واحد الموديل روعة، مخدة هايلة تاع عرايس يدوهم في جهازهم. البنات راهم demandés بزاف، وهذا الموديل هذا النوع كان بكري وعاودوا ولاو له البنات موديل ولا اروع. تبعوا معايا كيفاش نديروا نخدموه وواش نستحقوا في هذا الموديل. voilà البنات كيما راكم تشوفوا هذه المخدة اللي كنا حاطينها قبيلة في الماشينه، نوع القماش المستعمل هو satin royal، فيها كاع les couleurs البنات. Bon عندنا القياسات تاع المخدة راني دايرة فيها 55 في العرض على 70 في الطول، مطويه على زوج كما راكم تشوفوا، مطويه على زوج وجه وظهر. صاي البنات، عفوا حنا نقطعوا متر نطوها على زوج متر تعطينا زوج تاع المخايد، نقسموهم بالطول فيه لان الطول تاعو فيه متر و50، ديك متر و50 كي نقسموها على زوج تعطينا 70 سنتيم اللي هو طول المخدة، والعرض عندنا نقطعو متر، هذيك المتر نطوها على زوج تولي لنا عرض تاع المخدة. ان شاء الله تكون وصلتكم الفكرة البنات. وعندنا هذا الشريط البنات نقطعو فيه 12 سنتيم، 12 سنتيم ولا 10 سنتيم، نطويها على زوج ونحددها بالحداده كما راكم تشوفوا فيها راهي محددة بالحديد. الطول تاعها طول هذه القطعة البنات متر ونص اللي هو طول عرض القماش، كي نطوها على زوج جينا نيشان مع المخدة. يلا البنات نفوتوا مع بعض نخيطوه. voilà البنات نجو الماكينة تاع السرفاله ولا تاع ال surjet، هذيك القطعة اللي كنت طويتها على زوج غادي نلصقها قبل بماكينه ال surjet بهذه الطريقة. عفوا نصبروا البنات، نلصقها بهذه الطريقة ونفوتها ماكينة السرفله. هنا ماكينة ال surjet البنات ضرورية، لان علاه القماش يتفزر، تما ماكينة تاع ال surjet obligatoire. voilà كنتم تشوفوا البنات، ها ولا القماش وها ولا. نجو البنات باش نشوف هذيك الطبقة اللي درنا لها، هذيك الجهة اللي درنا لها ال surjet باش تولي لنا كيما هاك. نجيب البنات، bon كنت هضرت لكم على هذا القيط البنات، هذا اللي يديروه للجلابه ويديروه في donc كاع راكم تعرفوه، يدير الفراك للمتر. bon انا اخترتها على حساب la couleur تاع الخيط تاع الحرير اللي بروديتي به البنات، غادي نزيد نزوق به باش ما تجينيش منها simple، تعطيني نظره شابه. bon نجيبه نركبه قيط نديرو كيما هاك البنات، ندخلوه هنا، ندخلوه هنا في ال pied-de-biche البنات بين هادي وهادي. نقرب لكم شوية البنات، شوفوا نركبو ندخله هنا داخل ال pied-de-biche ونروح معاه البنات حبه حبه، يجيني فوق الخياطة، نديره juste فوق الخياطة البنات. نروحو معاه غير بشوية باش ما يتعوج لكمش. كما راكم تشوفوا البنات القيط toujours تجبدوه الفوق، جبدوه الفوق باش ما يجيكم juste باش تحكمه البرة. شوفوا النظرة تاعه كي شابه، وتروحوا معاه من جهتين، نديروه في زوج جوايه، هاد الجهة والجهة المقابلة. المهم essayez au maximum ما تعاودوش البنات، خلوا الخياطة هذه بين ال pied-de-biche وخلوا الخيط بين ال pied-de-biche باش تجيكم نيشان. voilà شوفوا البنات كي جا الشب وتجيكم juste فوق الخياطة. نروحو نخيطوا الجهة الزوجة ونقفلوا المخدة تاعنا. voilà البنات نجيبوا المخدة تاعنا كيما راكم تشوفوا، نطوها على زوج. نديرو الراس مع الراس ونفوتو عليها بالخياطه عادي جدا، ونخلو مكان للبنات. حرزوا كي تخيطوا الساتا بالكم تخيطوا مع الحاشية، parce que كيما قلت لكم في السابق الساتا تتفزر، ça veut dire خلو 1 ولا 2 سنتيم حق الخياطة وحق السرفاله باش نديروا لها السورجي مع الطرف. voilà البنات، كيما راكم تشوفوا point droit البنات تاني ما تنساوهاش، point d'arrêt عفوا، point d'arrêt ما تنساوهاش. ونفوتوا عليها بماكينه السورجي ونقوا المخدة تاعنا. voilà البنات، هاهم على المخايد تاعنا بعد ما كملوا. شوفوا البنات، هاد ال vert شغل ما راهش يبان غاية في الاضاءه، mais هو جاي vert vert. غادي نقرب لكم باش تبان لكم. voilà، شوفوا كي خرج شباب مع هذاك القيط. voilà البنات، وهاي المخدة معمرة، شوفوا كي تجي شابة، تجي أنيقة. voilà البنات، طريقة سهلة والنتيجة رائعة. راه مؤخرا ولات المخدة، surtout المخدة التركية، ولاو كي يخدموها كيما هكا. كاين زوج انواع البنات، غادي ندير لكم النوع الثاني ان شاء الله في فيديو اخر. هذا النوع الاول، وكاين نوع واحد اخر تاع المخدة التركية. نجمو ديروه في اي نوع تاع مخده البنات، ماشي شرط تكون مبروديه. يربح وقت ويربح عملية بالخوف المخدة تدخلوها وتخرجوها. لا تعقلوا البنات، هذا الموديل كان بكري بكري بكري. شوفوا البنات، تجي مخده مفتوحة من الجنب، تجي مفتوحه. كان بكري هاد المخدة نعقل عليها، المخدات تاع جهاز تاع امهاتنا كانوا يجوا كيما هكا مفتوحه. voilà البنات، كاين نوع واحد اخر تاني غادي نديرها لكم ان شاء الله باذن الله فيديو كي نخيط على المرة القادمه. كما كنت قلت لكم مخده عملية جدا البنات، قادرين ديروا فاني في بلاصة هاد ال galon، عفوا، في بلاصة ال brodé. شوفوا البنات ال brodé كشباب، في بلاصة هاد ال brodé البنات قادرين ديروا galon، ديروا galon، soit ديروا هكا دوروه ولا ديروا هكا بالجنب تاني، راه بزاف tendance مخايد هادوك، ماشي شرط زعما يكون ال brodé. المهم انا عطيتكم الطريقة وانتوما تفننوا فيها. voilà البنات، شوفوا la finition الداخل كي تجي شابه، تجي مخده شابه زعما ماشي منظمة مرتبه وعملية في نفس الوقت. بالخوف تتلبس المخدة وبالخوف يقلعوها. هادو البنات بالمناسبة هذا الموديل تاع زبونة منا مشتركة في اليوتيوب متيارت، ان شاء الله تكون تشوف في la commande تاعها وان شاء الله يعجبها، واللي راهي باغا تكوموندي مرحبا بها. نخلي لكم كيما دائما نخلي لكم العنوان، رقم الهاتف تاعي، تواصلوا معايا في الفايبر ولا في الواتساب بهذا ال numéro. وكاين les modèles بزاف، التوصيل راه كاين متوفر لكل الولايات والدفع عند الاستلام. كاينه حاجة البنات، راح نخلي لكم رابط تاع الانستغرام تاعي وتاع la page، فضلا وليس امرا دخلوا la page، ديروا j'aime، ديروا متابعه هكا باش يوصلكم كامل الجديد اللي نحطه، لانه هناك بعض الاحيان ما نحطش كل شيء في اليوتيوب. كاين صوالح ما نفرغلهمش باش ندير فيديو وندير مونتاج وندير، نحطهم directement في la page. نحط لكم الرابط تاعها هنايا في صندوق الوصف، تدخلوا ماذا بكم تدخلوا وديروا متابعة باش يوصلكم الجديد. ان شاء الله الموديل تاع نهار اليوم يكون نال الاعجاب تاعكم البنات وديتو فكرة على الموديل، وما تبخلوش على الفيديو ب les j'aime باش يوصل هكا الأكبر عدد ممكن من الناس. وتهلاو في رواحتكم حباباتي، وإلى الملتقى إن شاء الله في فيديو آخر.